عايزك بقى تغني لي حاجه حلوه بتحبها. ما بعرفش اغني خالص يا عم شكشك. ودنك مش موسيقيه؟ خشبيه. مناخيرك موسيقيه؟ طيب ايه؟ مناخيرك موسيقيه؟ ما جربتهاش. تعالى نغني يا فتحي، معناها انت ايه؟ شايف صوت الزفت. مين اللي بتحبهم بقى؟ بحب محمد منير وفيروز. محمد ده انت بس مش حالم قوي باين يا على فتحي. وشي. انت حالم. اه والله يعني دول منير اللي انا وفيروز شغالهم. والاتنين غنوا وانا بعشق البحر. البحر. ايوه ايوه صح. غنوا، قالوا الاتنين ايه؟ لا لا انا لا بقى لا. ايه؟ اللي غنت انا بعشق البحر نجاة. نجاة. امال امال انت انت بتقول قلت ايه؟ انت مين؟ قلت فيروز يا عم شكشك. انت اللي قلت فيروز. مش انا حضرتك، انا قلت بشغل محمد منير او فيروز. ايوه رحت يعني انت انت مش مهيص بتحب نجاة ومقرع فتحي؟ ومقرع وقايل ايه؟ مش بتحب نجاة فتحي؟ بحب نجاة في ما اسمعها حاجه حلوه تعجبني بسمعها. وبتحب فيروز؟ بحبها قوي قوي. بحب بتحبها او اسمعها. بتحب لها ايه قوي؟ كل الحاجات بحبها. ايه اكتر اغنيه بتحبها يا فتحي؟ لا في اغاني كتير. الاغاني في اغنيه بتاعت القدس دي بحبها قوي. يا قدس ايوه. يا مدينه السلام. الله الله. بس انت مش ستايلك يعني، ما انا مش بقول انت لك اللي انا بتشتغل. شكلي فرد الكاوتش، بس تلاقي فيه منطقه حساسه جوه الهدوم يا حبيبي من جوه كده كده.